انا كي فقت نعيط ونبكي ونصيح، مانيش متذكرة حتى شيء، ما تذكرت حتى شيء. انا وين كليت الضرب ما نعرفش. من بعد بديت نتذكر، بديت ترجع لك. اي، من بعد انا بديت نتذكر في الحكايات كيفاش صارت، شنو الحكايه. من بعدها برشا زايد، حتى الاخر دقيقة انا هما يسبوا، انا مانيش نجاوب فيهم. انت ساكته، غاضه النظر، كل شيء. معناها مش اول مرة راهم يضربوني فيها، هذه ثاني مره. ثاني مرة صار يعتديوا. مرة ثاني. وقتاش اعتدوا عليك المرة الاولى؟ في قدام ال lycée زاد؟ لا لا، في الصيف. تضربت وسكت وما شكيتش، وهبطوا تصوروا ما شكيتش، وفي بالي وفت الحكاية كهو. زادت تعاودت مرة أخرى، تصاور وفيديو. يعني هذوما هكاك يعني بنات يعرضوك في الشارع، يضربوك خاطر انت ربما الخلفية الحكاية اللي حكيناها مع العائلة نتاعك ونعرفوا السبب شنو بالضبط، سبب هكاك جذبك ولا ادخالك الحكاية تخل بالحياء وحاجات لممارسة البغاء السري وكل شيء. انت رفضت وما حبيتش تتبع، donc هما شدوا لك. فيديوهات وتصاور، امان كيفاش يهبطوا يزوموا في تصاوري ويهبطوا فيهم. العباد تبعث لي وانا ساكته، انا même pas جاوبتهم، بلوكيتهم. حطوا لك تصاورك في مواقف خايبه. اي. خايفة انت اليوم؟ خفت قبل وسكت، هذاك علاش ربما زادت تطورت الحكايه. هو مانيش عارفه، اما في اللحظة هذيا اللي نعرف ما حبيتش نوصل انا وياهم هكايا، ما حبيتش تولي شكايات وحاكم وامها وبا. تتلم يعني. حبيت تتلم، حبيتها تتلم برشا مرات، مش مرة ومش اثنين ومش ثلاثه، هي اللي ما حبتش. كما مثلا امها هي ما هيش حامله بنتها في الموقف هذاك، انا زاد امي كيفاش حست كي رات الفيديو؟ اكيد. يحبوني نسامح. مش كان امك حست عليك، الناس الكل حست. الناس الكل في بيت. شفنا العنف المسلط هذاك ضدك انت بالحق وضد اي فتاة، اي حد. مانيش نحرضوا على العنف، احنا اليوم ضد العنف وضد الممارسات هذه. كي شكيتي باهم، مش بيك عملتي باهم هكاك. يا حق. راهو انا شكيت تو، خرجوا تو، معناها ما قعدوش، جابوهم حكوا معاهم، معناها موقوفين، توقفوا ما خرجوش، معناها يعطيهم الصحة على الآخر، خاطر وقفوا معايا الناس الكل ليكا وما خلونيش.